Bonsoir mes amis, bienvenue dans votre site Bac Facile. Aujourd'hui on va corriger l'exercice numéro 2 pour le premier cours notion d'arithmétique. إذا في هذا l'exercice هذا غادي نحاولوا نتعرفوا comment démontrer nombre premier، يعني كيفاش يمكن لنا نبرهنوا على واحد العدد واش هو بروميي من بين الأسئلة اللي كتعطى بزاف في لي بروف. Montrez-moi مثلا بحال هنايا établir que 59 est un nombre premier. إذا غادي نشوفوا comment décomposer et déterminer le PGCD et le PPCR, aussi comment utiliser l'algorithme d'Euclide. Très bien. إذا غادي نبداو على بركة الله établir que 59 est un nombre premier. Très bien. إذا كيفاش غادي نبين ان 59 عدد اولي؟ ما يمكنش تقول لي بويسك عدد اولي يعني ديفيزيبل سير وي ميم اي واحد صافي راه بروميي. اذا لابد كاينه واحد ديمونطراسيون ممنهجه باش تبين انها عدد اولي. اذا اول حاجه هو كنحددوا لي نومبر بروميي، الاعداد الاوليه اللي المربع ديالها انفيريور ديال هاد العدد اللي بغينا نبينو. نعطيكم مثال، حنا عارفين ان لي نومبر بروميي هما 2 3 5 7 11 اكسيتيرا. اذا كنختاروا الاعداد الاوليه لي نومبر بروميي. اذا كنبداو من الاصغر للاكبر وكنشوفوا الاعداد الاوليه. تقول لي استاذ فين غنحبسوا؟ غنحبسوا عند اقرب عدد اللي اس ان ديالو انفيريور او ايغال 59. باغ اكزومبل 2 au carré est égal à 4, باقي ما وصلنا ل 53. 3 au carré est égal à 9, باقي ما وصلنا ل 53. 5 au carré 25, باقي ما وصلنا. 7 au carré 49, باقي ما وصلنا. 11 au carré 121. إذا فتنا 59. إذا غادي نحبسو هنا مزيان. إذا غتقول لي ايوا من بعد اشنو غادي نديرو؟ غادي نشوفو واش هاد 59 ديفيزيبل سير 2 3 5 7. إلا ما كانتش قابلة للقسمة لا على 2 لا على 3 لا على 5 لا على 7، إذا 59 tout simplement c'est un nombre premier. C'est tout. إذا كيفاش غادي نورغانيزيو هاد لي زانفورماسيون؟ إذا et comment le exprimer؟ إذا في هاد الحالة غادي نقولو les nombres premiers dans le carré est inférieur ou égal à 59 100 ثم كنكتب 2 3 5 7 صافي. ثم كنجي كنكتب 59 باغ اكزومبل. 59 est égal غادي نديرو 59 مقسوم ديفيزي سير 2. إذا في هاد الحالة كتعطيني 29 fois 2 plus 1. إذا بويسك كاين لو ريست، إذا في هاد الحالة 59 n'est pas divisible sur 2. تري بيان، راه باينة من العين بحال 9. حنا نكتبو هكا باش نديمونطريو كلشي. عاوتاني 59 نشوفو واش ديفيزيبل سور 3. إذا في هاد الحالة 59 إذا إتيكال إذا بليس 2. إذا مادام كاين لو ريست إذا ني با ديفيزيبل. عاوتاني 59 غادي نديرو بليس 4. إذا ما كاينش غير طريقة على 5. عاوتاني 59 إتيكال 7 fois 8 بليس 3. إذا مادام دايما كيبقى ليا لو ريست، إذا في هاد الحالة غادي مادام كلشي في هاد الأعداد الأولية اللي المربع ديالهم أصغر أو يساوي 59 كاين دايما عندي الباقي. إذا دونك 59 est un nombre premier tout simplement. Un nombre premier.
سيتو. اذا في هذه الحاله برهنا ان 59 عدد اولي. نتمنى انكم فهمتوا مزيان. كاين اللي يدير الطريقه ديالو، كان يقول لك 59 بويسك 9 امبير الوغ 59 ني با ديفيزيبل سير 2. كان يبدا عاوتاني يقول 5 زائد 9 ويشوف واش هما لي ميلتيبل دو 3. انت الطريقه ديالك، ولكن باش وقت ما اكسبريميتي لاحظوا في المات، وقت ما كتكثر على راسك الجمل لي فراز زعما راني بيان ميتريزي لا فرونسيز وبقى نكتب، كتجيب على راسك النحل. يعني الاستاذ كيبدا ينزل عليك بالستيلو احمر، ما يعرف واش يصح عليك الجواب ولا يبدا يقابل لك لي فوت دورتوغراف. اذا انت الاستاذ تاع المات كيبقى استاذ ديال المات، الهدف ديالو يشوف الجواب الريبونس ديال واش فري او فو سيتو مع ديمونطراسيون بيان اورغانيزي. اذا حاولوا اذا تجربوا قوه بلا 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 بلا، ما انت ما كايناش هنا فائده. اذا هنا حاول تكون ذكي، باقصر كتابه باقل كتابه ممكنه، جاوب داكشي يكون كلير، تشد النقطه ديالك وعلى سلامت. اذا هنايا جو دو يفاسي اون اسباس داكور. اذا ليكزيرسيس تلقاو دائما اسفل الفيديو. Décomposé au produit de vecteurs premiers 1449 et 735. إذا هنايا غادي نطلب منا ديكومبوزيسيون، يعني تفكيكوها إلى جداء عوامل أولية. إذا تري بيان، أكيد هاد الديكومبوزيسيون أنا متأكد أنها عجباتكم لقيتو فيها راحتكم، حيت غير كتبدا تحط تما الأعداد وكتحسب، ولكن الهدف منها هو شويه تكون خفيف في الحساب، وفي نفس الوقت تلقى البي جي سي ديال البي بي سي ام على قليل فاش كتجيك في لي بروف ديكومبوزي صافي، يعني كيجيو معها اسئله دائما مورا. اذا حنا من الاحسن نبداو دائما من الاصغر الاكبر في نومبر بروميي، يعني نبدا نشوف واش هذه ديفيزي سيغ 2 طبعا باينه واش غير قابله للقسم على اثنان. اذا انت ما فيك ما تصدع راسك، بقى سيدي جرب مقسومه على جوج مقسومه على ثلاثه. واخا انا كنقول لك حاول شويه تكون تخدم شويه العقل ديالك، راه باينه واش ما دايزاش فيها جوج ثلاثه. كنجمع الارقام ونشوف عندي 9 10 4 18. اذا 18 لي ميلتيبل دو 3، اذا هنا نقدر ندير 3. اذا باش نربح الوقت انا غنستعمل الكالكيلاتريس. اذا 483. اذا في هذه الحاله كنشوف عاوتاني واش قابله للقسمه على جوج لا. اذا مادام وصلت لثلاثه صافي غنبقى ديما نخدم على ثلاثه. اذا حتى نشوف واش عاوتاني دايزه ثلاثه ولا لا. اذا طبعا ثلاثه باينه واش دايزه فيها، لحقاش المجموع ديالهم مضاعفات ثلاثه. عاوتاني 161 1 بلس 1 2 2 بلس 6 8 8 بيان سور ني با ميلتيبل دو 3. الوغ غادي نشوفو 5 5 باينه ولا. اذا نجربو 7 divisé, إذا 23, وطبعا 23 c'est un nombre premier, إذا divisé par 23, on reste 23, on a 23 كتعطيني 1 مسالاة ديكومبوزيسيون ديالي. طبعا ما تنساوش الكتابة تكتبها بهذا الشكل 3 au carré fois 7 fois 23. إذا و تو سامبلومون اكيد انك غترتاح في هذا الشيء وغادي تنوض الطابلو تشارك، حيت هذا الشيء راه ما فيهش شي حاجه صعيبه. اذا هنا نجرب جوج ما دايزاش جوج، نضرب 3 5 3 8 8 7 15. اذا دايزه فيها 3. حسن نبدا من الاصغر للاكبر، هو راه كيبحال بحال، ولكن ملي كنبدا من الاصغر للاكبر كيجيني احسن. اذا 3 دايزه فيها 3. اذا 245 5 4 9 9 2 11 ما دايزاش فيها 3. نجرب دابا 5 5 245 على 5. اذا 49 49 ما دايزاش فيها 3 ما دايزاش فيها 5. اذا دايزه فيها 7 180 7. اذا كتعطيني 7 ديفيزي بار 7 ايتيغال 1. tout simplement 735 égale 3 fois 5 fois 7 au carré. Très bien. إذا نتمنى أنكم فهمتوا هاد المسائل هادو وما كاين عندكم فيها حتى مشكل. اذا ندوزو الان باش نحددوا هاد الرموز اللي كتشوفوا امامكم. هذا الرمز الا شفتيه مقلوب بهذا الشكل، اذا غنمسح هنا دابا وغنخلي هاد الكتابه في الفوق باش نوريكم ابسط طريقه تحددوا بها بي جي سي دي و بي بي سي ام. ثم اوكي
اذا هنايا عقلوا عليها مزيان، حيت كاين اللي كيتلفوا ليه وشحال من واحد كيتلف ليه. اذا عقلوا عليها اللي نازل لتحت هو بي جي سي دي، لو بلي غروند بي جي سي دي باردون، لو بلي غروند كومان ديفيزور. واخا هنا كنقولوا لو بلي غروند ديفيزور كومان ما عليناش، اذا يعني اكبر قاسم مشترك. اذا حيت الا قلتي ما يمكنش القاسم دير فيه اصغر، حيت ديما الاصغر هو واحد. اذا بي جي سي دي كتعني هذه اللي طالعه الفوق كتعني بي بي سي ام، يعني لو بلي بوتي ملتيبل كومان، بلي بوتي ملتيبل كومان يعني اصغر مضاعف مشترك. تري بيان. اذا شنو هما القواعد باش نحدد البي جي سي دي والبي بي سي ام؟ تري بيان. اذا غنكتب هو الاول هادشي، ثم كنستعن بهذا الكتاب. هذاكشي علاش خصكم تنتبهوا ما تغلطوش. الا غلطوا غيمشيو لكم لي كيستيون كيكونوا سكسيسيف، الا تو سامبلومون الا كيكونوا لي بعضياتهم. الا غلطير في واحد السؤال كيمشي لك كيجرب معاه التمرين كله. اذا حاولوا دائما تاكدوا من هذا الشيء اللي تكونوا غلطوا فيه. يعني ملي تسالي الحساب جمع هذا الشيء، دير برودوي في كالكيلاتريس وشوف واش غيعطيك هذا العدد ولا لا. اذا بالنسبه للقاسم المشترك الأكبر، إذا كناخد الأعداد المشتركة مع بلي بوتي، عفوا الأعداد المشتركة مع بلي بوتي بويسونس. بمعنى كنلاحظ هنا كاينة 3 كاينة 3. إذا شكون اللي غادي نختار؟ غنختار اللي عندها أصغر أس. يعني شكون اللي عنده أصغر أس؟ أنا عندي واحد عندي جوج، شكون غنختار؟ غنختار هادي صافي. يعني ثم عندي 7 وعندي 7، غنختار اصغر اس. شكون هذا؟ طبعا 21. اذا كنلقاو ان القاسم المشترك الاكبر بيناتهم هو 21. بمعنى كنتاكد مع راسي واش فعلا قابله للقسمه على 21. وي، هذه الا قسمنا على 21 كتعطيني 69، ثم 735 تري بيان كتعطيني 35. اذا هنا ما بقى عندنا ما يتقال. طريقه راه باينه، بلا ما تعقدوا المسائل. ممكن تشوفوا شي طرق اخرين الا شديتي هذه مزيان. كاينين اساتذه مثلا كيبغيو يزيدوا يدير لك فوا 5 على بويسونس 0 فوا 5 هكا ويبدا. اذا ما كاينلاش الا نتوما ارتحتوا في هذه الطريقه. يعني مثلا كاينين شي اساتذه غيقدر يعطيك الطريقه باش يسهل عليك هو المأموريه. غيشوف 23 يقول لك زيد هنا 23 على بويسونس 0، زيد هنا 5 على بويسونس 0. الا ارتحيتي انت بديك الطريقه فهمتيها في القسم ارتحيتي ليها خدم فيها. انا بالنسبه لي هذه كتبان سهله بلا ما نزيدها لكل مشتركه ونزيد لها بويسونس 0، كنزيد على راسي غير نخدمها صافي. دابا غادي نشوفو البي بي سي ان. اذا 1449 بي بي سي ان ديالو مع 735. اذا هنا تلاحظوا باش نمسح هادو. اذا هنا كناخدو المشتركه مرفوعه الى اكبر اس، بمعنى انه بلي غون بويسونس. بمعنى عندي 3 اش غادي ناخد؟ غناخد 3 وكاري. عندي 7 وعندي 7 اش غناخد؟ غناخد الكبيره 7 وكاري. وكناخد الغير المشتركه حتى هي 23 ما مشروكاش كنلوحها هنا، 5 ما مشروكاش كنلوحها هنا، وكنحسب هادشي بالكالكيلاتريس. هذا راه مضاعف، سي نورمال يكون كبير، الأعداد كبار أصلا. 7 كاري multiple par 3 multiple 5. Oui, c'est 50 715. 50 715. إذا هذه هي الطريقة باش كنحددو البي بي سي ان و بي جي سي دي. تري فاسيل يعني واكا قرينا هاد لي سيمبول واش هاد العجب كنبقاوش تزيدو فيها عاوتاني بزاف. حاول غير تفهم شنو كيتقال صافي. اذا لاحظوا هنا ونيتيليزو الالغوريثم دوكليد. لاحظوا كاين شي ترونكومان، كاين شي اقسام غيقراو هاد الطريقه وكاين شي اقسام ما غيقراوش هاد الطريقه. سا ديبون نتوما لو بروف ديالكم. اذا انا في نهايه المطاف غندير لكم هاد الكيستيون هادي باش تفهموها. يعني هنا مطلوب مني نلقى بي جي سي دي. البي جي سي دي
باستعمال واحد الطريقه سميتها الغوريثم دوكليد. اذا كيفاش هي هاد الغوريثم دوكليد؟ اذا غنخلي لكم هذه، عقلتوا واش لقينا 21؟ عقلتوا على هذا، غنشوفوا واش بالغوريثم دوكليد حتى هي هذه لقاو 21. لاحظوا، اذا الطريقه بسيطه جدا. الطريقه ديال الغوريثم دوكليد تبعوا معايا باش نشرحها لكم. كنكتب 1449 بغاو مني هادي باستعمال الغوريثم دوكليد. اذا كنرسم واحد طابلو فيه 3 لين. ها هو طابلو فيه 3 لين، ها السطر الاول، السطر الثاني، السطر الثالث. وكنكتب هنا ديفيدوند ديفيزور و الريست الباقي. ديفيدون ديفيزور و الريست، يعني هاد ديفيدون هو داك العدد اللي كيكون في البسط، ديفيزور هو العدد اللي كيكون في المقام مقسوم ومقسوم عليه، والريست هو الباقي. كنجي كنحط 1449 735. اذا كندير القسمه وكنشوف شنو غيكون عندي في الباقي الفون. اذا كندير 1449 نقسمو على 7 5 3. طبعا كالكوليتير تقول لي كيفاش غنلقى الباقي. علاش كندير 1000 كنقسم هذه على هذه، كنلقى مثلا 1 فاصلة شي حاجه. اذا كنستنتج ان الكونسيون غيكون غير واحد وغيكون عندي الباقي. الو كندير 1 في 735 كنقسم منها من 1449. بسيط. اذا ما تقولوش لا ما كنعرفش نحدد الباقي. باينه عندي 1449 عندي 735. اذا طبعا واحد وكنشد واحد الى اخره وكنحسب الباقي وكنلقاه 714. المهم الباقي خصو يكون دائما اصغر من الديفيزور، ما يمكنش يكون عندي الباقي اكبر من الديفيزور. اذا لاحظوا ملي درت هكا انا ما عنديش غرض بالخارج، داكشي علاش ما زدتش الخارج في الجدول. لاحظوا كنرسم سطر اخر، كندير واحد السطر اخر وكنطلع. انا غندير لكم هاد لي فليش باش تعقلوا عليهم. هذا اللي كان هنا كيطلع لهنا، وهذا اللي كان هنا كيطلع لهنا. اذا كتولي 735 هنا، 714 هنا. نتوما كديروا القسمه باينه واش حتى هي واحد، وغيكون عندي الباقي الواحد 21 باينه. هذاك الباقي ديال القسمه. ثم نفس الشيء كنزيد سطر كنطلع 714 هنا، وهاد 21 كنطلع هنا 714 21. اذا كنحسب 714 مقسوم على 21 كتعطيني 34 مقاده، يعني الباقي صفر. ملي كنوصل للباقي صفر، هاني وصلت للباقي. ملي وصلت لصفر في الجدول تقاد عليا الجدول دابا وصلت لصفر، كنستنتج ان البي جي سي دي هو الباقي اللي قبل صفر. شنو هو الباقي اللي قبل صفر؟ هو 21. صافي كنكتب 1449 tout simplement est égal 21. سي تو تري فاسيل، ولكن فيها جدول وفيها صداع ولكن كنلقاها بلا ديكومبوزيسيون. يعني في نهايه المطاف كنبقى غادي حتى كنوصل لصفر. غير كنوصل لصفر هذاك اللي قبل منه هو بي جي سي دي. جو سويت بيان انكم تكونوا فهمتوا مزيان هادشي اللي شرحت لكم. نتمنى انه نكون عند حسن الظن ديالكم، وتابعونا ان شاء الله في مزيد من التمارين. السلام عليكم.